اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي نورا، وفي لساني نورا، وعصبي نورا، ولحمي نورا، ودمي نورا، وشعري نورا، وبشري نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. اللهم أعطني نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي نورا، وفي لساني نورا، وعصبي نورا، ولحمي نورا، ودمي نورا، وشعري نورا، وبشري نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. اللهم أعطني نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي نورا، وفي لساني نورا، وعصبي نورا، ولحمي نورا، ودمي نورا، وشعري نورا، وبشري نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. اللهم أعطني نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل لي نورا، وفي لساني نورا، وعصبي نورا، ولحمي نورا، ودمي نورا، وشعري نورا، وبشري نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا. اللهم أعطني نورا.